اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر وتجيب المضطر وتكشف الضر وتشفي السقيم وتغفر الذنب العظيم وتقبل التوبة وأنت الرؤوف الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، نسألك رحمة من عندك تغنينا عن رحمة من سواك. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا، وأصلح أولادنا وشبابنا وفتياتنا ونساءنا، واجعلنا وإياهم هداة مهتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم خص منهم الآباء والأمهات، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم وأنزلهم منازل الرضا والتكريم، واجمعنا بهم بعد عمر طويل وعمل صالح في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا كريم. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأراضين ودرجه، والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. إلهنا ها نحن قد وقفنا ببابك وعنت وجوهنا لجلالك وخضعت رقابنا لسلطانك، فلا تردنا عن جنابك، لمعروفك تعرضنا
عوضنا، ولبابك طرقنا، ومن فضلك سألنا. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يأخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا منتهى كل شكوى، ويا صاحب كل نجوى، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا مبتدئ النعم قبل استحقاقها. نسألك يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا أن تعتق رقابنا من النار، أن تعتق رقابنا من النار، ورقاب والدينا وأزواجنا وذرياتنا وأحبابنا وولاة أمرنا وعلمائنا. اللهم أعتق رقابنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ما قسمت في هذه الليلة الشريفة المباركة من خير وصحة وسعة رزق، ما قسمت فيها من خير وصحة وسعة رزق وعتق من النار، فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب. وما قسمت فيها من شر وبلاء وفتنة فاصرفه عنا وعن المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أنت الرؤوف بالعباد ومنك سبحانك الرشاد. نسألك أن تحفظ البلاد والعباد، وأن تنصر جنودنا ورجال أمننا على أهل الشر والفساد والأحقاد. ونسألك يا ربنا لولي أمرنا وولي عهده التوفيق والسداد والعز والنصر والتأييد والرشاد، إنك الكريم الجواد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد على أن بلغتنا رمضان، فأعنا يا ربنا في الليالي العشر، فأعنا يا ربنا في الليالي العشر، ووفقنا لقيام ليلة القدر، واجعلنا ممن يقومها ويصومها إيمانا واحتسابا فينال الثواب والأجر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد على أن جمعتنا من شتى الأصقاع في أطهر البقاع، فاغفر لنا وارحمنا يا خير من يجيب الداع، وامنن علينا بالوحدة والاجتماع وبالثبات على التوحيد والاتباع يا خير من يطاع برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا ها نحن عبادك قد جئنا لبيتك الحرام، نسألك القبول والرضا والرحمة والغفران، فلا تخيب رجاءنا يا رحمن، وأجب دعواتنا وحقق آمالنا يا ديان. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، معافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم وبارك على النبي المصطفى وعلى خير خلق الله المجتبى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى.